أجورين بيبع السلام إن شاء الله. اللي نقوله بداخلي حكي اللي نقوله تشريف لحم بالي انت عمي انت تغدى زاير تشريف لحم بالي يا ابوي غدا زاير موجوده سواء اعلى النساء موجوده والمعسكر طالع منصد غدا زاير امسك ابوي وين ابو التشريف؟ وين ابو مبروك سيغات تفضلوا غدا تفضلوا غدا تفضلوا غدا زاير بالي يا ابوي ما اعلى النساء موجوده انت تغدى ابوي ما اعلى النساء موجوده انت تغدى كلها عطاش المراجل شكل الصير وعمر كلها عطاش المراجل إلا خيدك هاجم إلا خيدك هاجم شكل